شلونكم طيبين؟ شو اخباركم؟ شكو شماكو؟ يا رب تكونوا بخير. مشتاق لكم هواي، بس خلونا نبلش بالموضوع مباشرة بدون لف ودوران. احب ابارك لاخويا Q8 على المرتبة الاولى بالشعبيه، فصار لي 6 سنين ماخذ مركز الاول ورافع علم عراقي عربي. طيب اترو اخوك نفس الشيء، هو محامل علم عربي. ما المشكلة الغوالي؟ حسب ما سمعت منكم، واحد كان يملك هذا الحساب اجنبي كان، فمتخيل انه بعد سنة سنتين هو ياخذ مركز الاولى اخونا ويترك الحساب، يبيع الحساب، يهدي حساب، يعطي حساب هديه لواحد اجنبي. تعب سنين رفعت علم عربي ويجي واحد اجنبي ياخذ المرتبة الاولى. تمام، يمكن اترو اخونا ما راح يبيع الحساب. خش شوف لنا الثاني، واحد الامريكي عنده بالمجموع 6 مليار، 7 مليار شعبيه، ونحن معروفين بالشرق الى الغرب، نحن اول مجتمع في PUBG Mobile. يجي علم اجنبي ياخذ مركز الاول، تقبلون هذا الشيء؟ لا، مستحيل، لا انا اقبله ولا انتم تقبلون. فالموضوع كل ما فيها الغوالي، يمكن حساب الاول اخونا ما راح يدوم، يصير له واحد اجنبي، هذا مو حجه. ركزوا لي على الامريكي 7 مليار، ركزوا لي على الثالث الروسي، يمكن هذول راح يدخلون منافسه يعبروه، هو راح يوقف المنافسة وراح نكون ما ماخذين حذرنا منهم، فراح يعبرونا. فالطيبين اعذروني كلكم، راح ادخل المعركة بوجودكم ودعمكم. مستعد سنة، سنتين، 3، 8 سنوات، مستعد ابقى بعد معكم سهر ليالي، كل دجاجه دجاجه. واشكر كل streamer اللي بث ودعمني، كلها تقول اتو روح، نحن بظهرك وما راح اخذلكم، واني بظهركم كلكم ورافع علم عراقي للابد وعربي. اجى وقت فد موضوع لازم هسه اسولف لكم واشرح لكم وشنو كان غاية تغيير العلم العربي دائما قبل بحسابي الاول بالشعبيه. تتذكرون العلم المصري كنت اغير، الجزائري، السعودي والخليجي والسوري والعربي، ليش كنت اغير؟ شفتوا؟ هذا هو الدليل انه ما اريد واحد اجنبي يجي ياخذ مكاننا. موضوع انه اريد ابقى رقم اول لان اني ما ابي حسابي معاكم من هنا 8 سنوات، وهذا الدليل ليش قبل كنت دائما اغير اعلام العربيه. واللي يحب يسال علي ويشوفني اني وين، انا موجود على بث ال Kick، يوميا تلقيني بث. تحب، مشتاق تجي تسال، محتاج شيء مني، اني موجود بالخدمة على بث ال Kick. وكل هلا بيكم واحبكم موت، ونشوفكم على ال Kick ومع السلامه.